يا استاذ حسني، عاوزك تراجع لي هنا شويه وبعدين صنفر كويس عشان اول وش يبقى على نظافه. حاضر يا باشمهندس. يبقى لقط لي الركن ده شويه. الله ينور يا استاذ. عليكي بنت حلال، جيتي في وقت كنت هموت من الجوع. يلا يا استاذ الاكل جه. يلا اتفضلي. ها اخبارك ايه؟ اخباري تجنن. المهم انت يا حلاوه تخلص لنا الشغل ده بسرعه. خير في ايه؟ في شغل جديد. تفرحيني قولي لي ايه؟ حل فول وطعميه اللي هو ايه؟ خلاص البلد ما بقاش فيها غير محلات الفول والطعميه والكشري. ما هي دي بدايل اللحمه زي ما انت عارف، واتفقت لك مع صاحبه على كل حاجه. طيب تاكسي اهو، تاكسي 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 تاكسي. الدق يا بيه. مانيال يا اخويا مانيال. خلاص مبقتش قادر استحمل، مش قادر اقف على رجلي من كتر التعب. معلش يا حبيبي استحمل، اول ما هنروح هحطهم لك في ميه وملح. بتتريقي؟ طب يكون في علمك بقى اول قرشين كويسين هيجولنا هنشتري بيهم عربيه، حته كده مرسيدس او فولفو اخر موديل. حلوه الحته المرسيدس دي قوي. ما تتحرك يا راجل، انت مش شايفني بزق؟ وحد قال لك تجيبها رمايه هبشه زي دي؟ بو ربنا يتوب علينا من اصحاب المحلات بتاع الفول والكشري. اصحابها يركبوا عربيات اخر موديل واحنا نركب عربيات مهكعه. يا مدحت احمد ربنا، ده غيرنا رايح جاي محشور في الاتوبيسات. الحمد لله. مالك؟ نفسي بقى اشتغل شغلتي الحقيقيه، نفسي ابني عمارات، ناطحات سحاب، ونبني لنا بقى فيلا صغيره محندقه كده فوق احلى ناطحات سحاب. كل حاجه بتيجي خطوه خطوه. واحد بموهبتي كان لازم يبقى عنده شركه مقاولات ورصيد في البنك. ان شاء الله يا مدحت، مستعجل قوي كده ليه؟ امتى؟ لما يبقى عندي 50 سنه. بص، بعد ما عملت الدراسه بتاعت ديكور محل الكشري لقيت انه هيطلع لنا 400 جنيه، هنصرف 200 وال200 التانيين هنحطهم في البوسطه لاي طوارئ. تعرف يا حنان، انا لو لفيت الدنيا كلها مش هلاقي محاسب ولا مدير اعمال اجمل ولا اصرف مني. بلاش باكش بقى، تلاقيك عايز تاخد مني العموله. معقوله؟ انا جاهز. يوه كده بوظت حسابات الكشري. حنان، نعم. نفسي بقى نخلف لنا بنت اموره وظريفه زي كده. مش دلوقتي. ليه بس؟ مش لما تخلص بيتنا ونحوش لنا قرشين نعرف نربي البنت كويس. هنربيها. مدحت انزل بسرعه، مفيش وقت. على فين؟ على الدمرهوري بيه، هنبني العقد. والله احبك يا ابيض. يلا بينا. على فين؟ انت هتروح بالمنظر ده؟ وايه يعني؟ عشان نعرف ان انا بتاع شغل بشتغل ليل ونهار. لا، الراجل ده يهمه المظاهر قبل كل شيء، لازم تفهم نفسيه الزبون يا جدع. يعني دلوقتي نروح البيت نلبس ونتشيك ونروح نمضي العقد. ماشي يا قمر. يلا بينا. مبروك يا باشمهندس. مبروك يا مدام. شكرا يا فندم. مش عاوز بقى اوصيكم، انا عاوز الالوان تكون رايقه جدا، لان المدام بتاعتي بتكره الالوان الغامقه، ويا ريت يا مدحت تعرض عليها الالوان في الاول. ايوه يا فندم، بس الديكور اللي انا هعمله كلام الدمنهوري بيه مظبوط 100%. احنا تحت امر المدام. ايوه يا حنان، بس انا الديكور لما بعمله اتاكد يا فندم انه كل اللي هنعمله هيعجب المدام جدا. باذن الله، وانا جهزت لكم الدفعه الاولى. شكرا يا فندم.
انا افتكرت احنا النهارده لما كنا عند دمنهور البيت كنت كل ما اجي اكلمه انت يقولوا تقاطعي لي ليه؟ لان من اول نظرة فهمت ان الراجل ده مراته مسيطرة عليه، وعلشان نكسبه لازم نرضيها. برافو عليك يا حبيبتي. انا مش عارف من غيرك كنت هعمل ايه. كفاية بقى. انا لسه ما سكرتش. امال يعني انا اللي شربت نص الازازة؟ لا يا حبيبتي، دي هي اللي جايه ناقصه. يا سلام، انا اسعد انسان في الدنيا جنب مراتي اللي انا بحبها. خلاص حطيت رجلي على اول السلم اللي هيوصلني لفوق فوق ان شاء الله. وانت يا حبيبتي احساسك ايه؟ انا بتمنى من ربنا ان احنا نفضل نحب بعض على طول، ومفيش حاجة وحشة تفرقنا. حبيبتي اتفضلي يا حنان هاني. ايه اللي انت بتعمله ده؟ يجي صاحبها يودينا في داهية. انت سكرانه؟ دي عربيتي انا اللي مشتريها. انا برضو اللي سكرانة. طب يلا بقى عشان خاطري، يلا عشان خاطري. لا برضو دي مش بتاعتنا. المهكعة دي بقى عربيتي، هطلقك بالتلاتة. حرام عليك يا مدحت، دي ما استحملتنا. دي ماركة هد زوبة. طب يلا اركب احسن انا اللي هزقك. قاعدة على مهلك. فين المرة؟ انا بقى اربط الحزام. عارفة يا حبيبتي، انا حاسس ان خلاص كل احلامنا هتتحقق والفضل يرجع ليك انت طبعا. طب على مهلك شوية، احسن دوسة بنزين واحدة هنبقى في خبر كده. ما تخافيش يا حبيبتي، انت راكبه مع احسن سواق في بر مصر. انا دوب بسوق على 140 كيلو في الساعه. لا يا شيخ هي تجيب 20. سوق على الدنيا وامشي عليها، انا ولا انت لينا مين؟ خلي بالك بقى. على الدنيا وامشي عليها، انا ولا سوق بالراحة بقى، بالراحة يا على مدحت. الدنيا وامشي عليها، انا ولا انت. حاسب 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 حاسب.
هجم عليك مش جوزك؟ هجم عليا يا بنت، انا عايزه اذهب في حتتين السيوي. هجم عليك ازاي؟ ده خلصان مستحيل. صح يا بيه، ده اللي خلصان خالص ومظلوم. اسمعني كويس يا مدحت، انا فكرت كويس في اللي حصل ولقيت ان احسن حل اقول انا اللي كنت سايقه. بتخرفي بتقولي ايه؟ انت ناسي العمليه اللي مضيتها النهارده مع الدمنهوري؟ ناسي مهمه بالنسبه لنا قد ايه؟ انت عارف لو جرى لك حاجه ولا تعطلت يوم واحد العمال هيسيبوك والراجل هيروح يدور على مهندس غيرك، لكن انا هيجرى لي ايه؟ يعني هيحكموا على ايه؟ بشهر باتنين واكيد هطلع براءه. اسكتي بقى يا حنان. حرام عليك يا مدحت، ما تضيعش مستقبلنا. انت بتقولي ايه يا حنان؟ ده لو كنت انت اللي عملتي الحادثه حقيقي ما كنتش هسيبك تتكلمي، كنت انا اللي هتحمل مسؤوليتها. يلا اتفضلوا روحوا. قدامك بيه. فهمتوا حادث العربيه؟ ايوه. استني انت. انت كنت سايق؟ ايوه. لا انا اللي كنت سايقه يا حضره الظابط. قلت لك اسكتي انت. من فضلك ما تصدقوش ولا كلمه هيقولها، ده جوزي وبيحبني وعايز يتحمل مسؤوليه. وانا معاك يا حنان. يعني انت كنت سايق عربيه وصدمت عربيه الترمس وصاحبها؟ يا فندم انا اللي كنت سايق العربيه. ارجوك يا حضرة اديها فرصه تتكلم. اسمك ايه؟ حنان ابراهيم السويسي. وايه اللي حصل؟ كنت سايقه العربيه وكان جنبي مدحت جوزي وكنا بنتناقش مع بعض، فجاه لقيت قدامي عربيه الترمس ما قدرتش اتفاداها. فين اختك ايه؟ ما عنديش. وكمان سايقه من غير اختك كده؟ كده يا حنان. معلش كان لازم اعترف بالحقيقه. هي تحكيني. اتفضلي من هنا. انا مضطر احجز لحد الصبح. ايه؟ مش ممكن يا حضره الظابط. ده قانون. يا فندم طب نيجي الصبح. القانون قانون. انا مستعد اسيب البطاقه. يرتاح يرتاح. هذا ملف الحجز. لا مش ممكن يا حضره الظابط، مش ممكن. ايه يا قدام؟ حنان كده يا حنان. خليفه تصرف غلط. معاكي برشامة؟ شايفة زمان وش الصبح؟ انت كنت شاربه حاجه اثناء الحادثه؟ انا ما بشربش خالص. السبب من المعاينه ان فرامل العربيه كانت سليمه. ازاي وحضرتك انسانه مثقفه تسوقي العربيه من غير رخصه قياده؟ السبب انك مخطئه لقيادتك السياره بدون رخصه. كذلك اهمالك لقياده السياره بسرعه نجم عنها انك انت لم تستطيعي ان تتفادي وقوع الحادث. هل لديك اقوال اخرى؟ ادخل. إشارة من المستشفى بتقول إن المجني عليه مات النهارده الساعة 8 الصبح متأثرا بالإصابة. يخلى سبيل المتهمة بكفالة 200 جنيه بضمان محل إقامتها. خلاص الحمد لله. معلش حته كمان، انت ما اكلتيش امبارح طول اليوم؟ وحياتك شبعت. الحمد لله ان فلوس الكفاله كانت في جيبي. ما اعرفش اللي كنت خايفه ما ارجعش هنا. يعني لو كنت سمعت كلامي ما كانش اللي حصل لك ده حصل. انا مش ممكن اندم اني ضحيت علشانك. انا اللي كان مخوفني فراقنا عن بعض. ما تتصورش الليله اللي مرت عليا في القسم، ما كانش هاممني السجن. قعدت افكر طول الليل
افرضي بقى، مش ممكن اوافق ابدا انك تبعدي عني ولو ثانيه واحده. مش ممكن اسمح لاي قوه في الدنيا تاخدك من حضني ولو دقيقه. يا حبيبي ابدا ابدا. مشكلة حكاية عدم وجود رخصة قيادة دي. بس يا ترى في امل يا استاذ مصطفى؟ يعني محتمل يكون في أمل، وخصوصا إن في عوامل كتير في مصلحة المدام. زي مثلا الدنيا كانت ضلمة، الجو كان فيه شبورة، الراجل واقف في منطقة ممنوع الوقوف فيها. ربنا يطمنك يا استاذ مصطفى. ممكن اعرف اتعاب القضيه كام؟ والله يا أستاذ مدحت، القضية دي محتاجة لمجهود كبير زي ما أنت شايف. أنا مش هاخد منك كتير، 1000 جنيه بس. 500 مقدم أتعاب و500 عند البراءة إن شاء الله. في الحقيقه يا استاذ مصطفى ده مبلغ كبير قوي، يعني لو حضرتك تكرمنا شويه، اصل ظروفنا اليومين دول. القضية زي ما شرحت لك صعبة شوية، وخصوصا إنها متعلقة بمستقبل المدام. يعني مستقبل مراتك ما يساويش عندك 1000 جنيه. والنيابة عندما تطالب بأقصى العقوبة إنما تهدف بذلك لأن يكون هذا الحكم رادعا للمستهترين من أمثال المتهمة الذين يفقدون سياراتهم وكأن الدنيا ملك لهم، غير عابئين بالكادحين من البشر ولا بأسرهم التي لا تستطيع الحياة بدونهم. شكرا. سيد الرئيس، حضرات المستشارين، لقد اتهمت النيابة موكلتي بالطيش والاستهتار، وهذه صفات بعيدة كل البعد عن أخلاق موكلتي. وقد شاءت الأقدار أن تقود تلك السيارة ليلا في ظروف جوية قاسية، وقد عبر الطريق من أمامها فجأة المجني عليه، وليس أدل على حسن أخلاقها من أنها لم تحاول الهرب كما يفعل الكثير. لذا ألتمس من عدالتكم أن تضعوا في اعتباركم ما قد يسببه حكم قاس من تدمير مستقبل أسرة في بدء حياتها. شكرا. حكمت المحكمة حضوريا على المتهم سيد علي بالسجن 7 سنوات. حكمت المحكمة حضوريا على المتهم عطيات عبد الخالق بالسجن 6 شهور وغرامة 50 جنيه. حكمت المحكمة حضوريا على المتهم حنان ابراهيم السويسي بالسجن 3 سنوات وغرامة قرش ساق على سبيل التعويض. رفعت الجلسة. مش ممكن، مش معقول، لا يمكن اسيبك تخش السجن وانت مظلومه. انا المسؤول يا حنان، لازم اتكلم، لازم اقول اللي حصل. كفاية محدش هيصدقك. اللي حصل وانا ما اقدرش ارجع في كلامي. مش ممكن اسيبك تترمي في السجن من غير ذنب. خلاص يا مدحت خلاص، دول 3 سنين وهيمروا بسرعة. عايزة لما اطلع الاقيك انسان ناجح وعظيم وشركتنا بقت كبيرة. ما تأخرش عليا بالزيارة وتعالى لي بسرعة. اوعدني. يلا بقى كفايه. حنان حنان حنان.
رجالكم، مش عايزه اي مشاكل. اهلا، اتفضلي يا حبيبتي، خطوه عزيزه. بقى معقول الجمال ده كله يترمي في المدعوق اللي احنا فيه ده؟ ده حتى يبقى ظلم وقله مفهوميه. ما تتكلميش ليه يا حبة عين؟ ولا انت هتسوقي القلاطة من اولها؟ بس يا بنت انت وهي، محدش له دعوه بالقمر ده. محسوبتك ذكيه ام جدعان، ودي ام لسان طويل دي اسمها سيده النص، واللي ما تسماش اسمها فهيمه. كلنا اخواتك يا جميل. جرايه ذكية، ما تتلمي. جرايه وليا قتلت الرجاله. قولي لي يا حبيبتي اسمك ايه؟ حنان. حمام؟ ده انا نفسي فيه من زمان. جرايه ذكية بتقولك اسمها حنان، احنا هنستعبط ولا ايه؟ طيب يا حبيبتي انت باين عليكي مش وش الحاجات دي، احكي لنا حكايتك، فضفضي. يعني لو كنت سمعت كلامي مش اللي حصل لك ده حصل. انا مش ممكن اندم اني ضحيت علشانك. انا اللي خايفه منه هو فراقنا عن بعض. ما تتصورش ان انا قضيتها في الاسم امبارح. ما كنتش خايفه من السجن، فضلت افكر طول الليل. طب لو اتسجنت هتعمل ايه؟ وازاي هنعيش من غير ما نشوف بعض؟ ومين هيخلي باله منك ومن هدومك ومن اكلك؟ ما تحكيش عنك، القضية بسيطة وإن شاء الله هتخرجي معاها. مش ممكن أوافق أبدا إنك تبعدي عني ولو ثانية واحدة. مش ممكن أسمح بأي قوة في الدنيا تاخدك مني ولو دقيقة واحدة أبدا أبدا. حبيبي لسه صاحي يا حنان؟ اصل مش جايلي نوم. اجي جنبك ندردش سوا. يا ولية ما تتلم بقى، هو انت لسه صاحية للصبح؟ طيب بصراحة كده يا أستاذ مدحت، أنا في دماغي مواصفات تانية خالص لعريس حنان. يعني إيه مواصفات تانية؟ خليك مكاني يا أستاذ مدحت. طبعا زي ما أنت شايف حنان جمال إيه وتعليم إيه. طب والله يا شيخ، والله ما يريش عليا يمين، دي كلفتني لغاية ما أخد بكالوريوس كلية التجارة 3722 جنيه بالورق والقلم والمستندات موجودة. أوريهم لك. مفيش داعي. طيب يخلصك بقى، اجي في الاخر كده واجوزها الواحد يقول لي اسكنها في اوضه فوق السطوح وادفع مهرها 25 قرش واغديها جبنه وزيتون واحشيها بطاطا. يا عمي أنا قصدي أقول لحضرتك إن المسائل دي كلها شكليات، لكن الأساس هو الحب. الحب ده عمله ما تنفعش اليومين دول، احنا في عصر الانفتاح. وانا بصراحه كده لازم اجوز البنت دي جوازه علاوي عشان تنطقها لفوق قوي، بس مش لفوق السطوح. هو الجواز دلوقتي بقى بيعة وشروة؟ اديك قلت المفيد. زي ما كل حاجه في البلد ليها تمن، كل جوازه وليها تمن.
وانا متاكد انك انت يعني لو كلفت خاطرك ولفيت لفتين ثلاثه كده في البلد هتعرف العروسه المناسبه. عدم المؤاخذه يا استاذ مدحت، البلد اليومين دول مليانه ناس معاها فلوس بيلعبوا بيهم لعب، وانا ضروري ان شاء الله ان شاء الله لازم اطلع عريس منهم. ولا يهمك بقى، هنتجوز يعني هنتجوز. طب وزعل المرحوم ابوكي؟ انت هتعمل زي عمي. انا متاكده لو كان بابا لسه عايش كان هيوافق على جوازنا على طول. وهتقنعي عمك ازاي اللي بيحسيها بالورقه والقلم؟ ده شايل لك المستندات. طب لعلمك بقى الفلوس اللي صرف عليها دي فلوس ابويا مش فلوسه. يلا بينا. عنك اكتر من كده. عامله ايه؟ انا كويسه يا مدحت. انت اللي عامل ايه؟ وشغلك عامل ايه؟ انا لا قادر افكر في شغل، لا قادر اشتغل خالص. خلاص ما بقاش عندي اي حماس. هزعل منك لو سمعت الكلمه دي منك تاني. هو ده اللي اتفقنا عليه؟ ومشروع الدمنهوري عملت فيه ايه؟ لسه ما بداتش، مش عارف ارسم. لا يا باشمهندس، الزياره الجايه انا عايز اشوف الرسومات كلها، وابقى هات لي معاك الميزانيه علشان اراجعها واظبطها لك، عشان عندي وقت فراغ كبير قوي. حاضر. وحياتي يا مدحت خد بالك من شغلك وانسى انا هنا في السجن. الزياره ده خلي بالك على نفسك يا مدحت. انا عجبتني قوي التصميمات بتاعتك يا باشمهندس، ذوقك جميل وجديد. يا دمنهوري بيه، دي شهاده اعتز بيها. اهلا يا حبيبي، وحشتني. اخبارك ايه؟ صافيناز المدام بتاعتي. شرفني يا فندم. اهلا. المهندس مدحت. مدحت ده من اكتشافي انا يا صافي. شاب مجتهد، وكمان المدام بتاعته ست شاطره قوي في اداره الاعمال. اللي على فكره يا باشمهندس ما عدناش بنشوفها ليه؟ هي مين؟ المدام. لا اصل المدام مشغوله شويه اليومين دول. دي ايدين مفتوحه ودي ايدين مقفوله وعليها نقطتين مدوره زي الليمونه عشان ما تنسوهاش. ده انت اللي بقى وشك زي الليمونه اليومين دول. ارحمي نفسك شويه يا حبيبتي. وايه يا حنان؟ هقول لك عليها. مالك يا حنان؟ دايخه شويه ونفسي غمى عليا. يا حبيبتي قلت لك ارحمي نفسك شويه. كفايه كده النهارده. تعالي تعالي. مبسوطه يا حبيبتي؟ قوي. الباشمهندس هيتفرغ لك عشان يخلص شغلك باسرع ما يمكن. كويس. ايه مالك يا باشمهندس؟ لا ابدا مفيش. ما تقوم ترقص معايا يا حبيبي النخرس تعبني يا حبيبتي. قوم ارقص معايا يا باشمهندس. عشان نخلص تعب. عن اذنك يا روحي. مش هتقولي بقى ايه اللي مضايقك؟ اصل المكان ده ليه ذكريات عندي. ممكن اعرفها؟ عارفين. طيب على كل حال لو كانت ذكريات وحشه حاول تنساها. احنا المفروض جايين بس الدنيا مش كده ولا ايه؟ حنان امسكي يا بنت يا سيده. امل بتاع المسؤولين. انا عارفه ايه اللي بيجرالنا ده. سيبيها على مهلها يا شيخ. بالك قد ايه في السجن؟ النهارده 25 يوم بالظبط. متجوزه؟ ايوه. لا انت تطمني قوي والف مبروك. مبروك على ايه؟ انت حامل. اطمني، كل حاجه دلوقتي بدات تمشي كويس. خلصت عمليه الدمنهوري ودلوقتي بدور على مكتب صغير. ما تتصورش قد ايه انا سعيده النهارده. اهو كده.
مش عايزاك تفكر في حاجة تانية غير شغلك وبس. انت فين يا قلبي؟ ده انا جوزي داخ على ما عرف عنوان مكتبك. طب مش كنت تقول لنا؟ على الاقل نقول لك مبروك. الله يبارك فيك. ازيك يا مدحت؟ اهلا وسهلا. الف مبروك على المكتب. متشكر قوي يا فندم. ولو ان المكتب ده مش كله مكتبي، ده انا يا دوب مأجر الاوضه دي بس. كل الناس بتبتدي كده في الاول وبعدين بتكبر. انا متاكده ان هيبقى لك مكتب لوحدك. انت مدحت شاب ممتاز، تستاهل كل خير. يا فندم تشريفك ليا النهارده عندي اكبر مكسب. على العموم تشريفي ليك النهارده ده له سبب. انا جايه لك بصفتي زبونه. انا تحت امرك. من مده وانا نفسي اغير ديكور اوضه النوم، لكن كنت متردده، مش لاقيه المهندس اللي ينفذ اللي في دماغي. اصل انا شخصيا ليا ذوق خاص، نمكيه قوي. علشان كده عايزاك تيجي معايا علشان تتفرج على البيت وتشوف ايه اللي في دماغي. بس كده؟ ده انا في خدمتك. اتفضل يا فندم. اي خدمات استنى. لا هتقعد في المطبخ، تحت امرك. ما تجيش لما اندهلك. يا فاهم؟ فندم. ها ايه رايك؟ الحقيقه انا ما شفتش بيت لا بالشياكه ولا بالجمال ده. لا انا خلاص زهقت منه، عايز اغير كل حاجه. ياه، ما تستوعبش الديكورات والعفش ده هو قد ايه بيحسسوني ان انا عجوزه. مدحت انا عايزاك تعمل لي ديكور يحسسني كل لحظه ان انا لسه صغيره جميله عايشه. بس انا شايف ان خساره تغيري اي حاجه. ما يهمكش، انا المهم اكون مبسوطه. طيب ممكن نشوف الدور اللي فوق؟ احتمال هو اللي يكون عاوز تغيير. تفتكر كده؟ تهيألي. بس على شرط. امرك. انا عايزاك فوق تعملي كل اللي اطلبه منك. انا قلت لك ليه مزاج خاص. ومفرجه. اتفضل. دي كمان عاوزه تغيريها؟ ايوه. هو انت مش شايف شكلها عامل ازاي؟ مش عارفه ليه بقيت اكره السرير ده، بحس ان انا مدفونه فيه مش نايمه عليه. خلاص، اذا كان شكل الاوضه هو اللي تعبك انا مستعد اغيرها لك. هعمل لك حاجه مودرن خالص. يا ريت الشكل يقدر يغير اللي جواي. انا حاسه بتعاسه مدحت، مش عارفه ليه بتكلم معاك من غير تكليف رغم ان علاقتنا لسه جديده. لا انا تحت امرك، وانا يهمني جدا راحتك. انا نفسي في لحظه صدق. صدقني يا مدحت، سندوتش فول وطعميه مع الانسان اللي بتحبه احسن من فلوس العالم، وانت حاسس انها سجناك محبوس. انا تعبانه يا مدحت. ارجوكي
ارجوك يا مدام، ارجوك هدي نفسك، ارجوكي. بالعكس، انا جوزي بيحبني قوي قوي قوي، ده انا ساعات بيتهيألي انه بيحبني اكتر من نفسه. والنبي الرجاله دول صنف الامال. اساليني انا، قال على راي المثل: يا مأمنة للرجال يا مأمنة للميه في الغربال. يا اختي لا بس مدحت ده حاجه تانية. لما يكون في حب بين زوجين بيبقى لازم في ثقه. ثقة؟ ده انت على نيتك بشكل. يا خرابي على اللي جرالي، يا خرابي. امال انا طبقت في زمارة رقبة جوزي من شوية، وقفت جنبه، كبرت وسهرت وهننت ومننت لحد القرش ما جري في ايده، سابني ولف على حتة بنت مفعوصة. وعلى رأي زكية، عمر ديل الكلب ما يتعدل. يا جماعه انتوا مش فاهمين، اللي بيني وبين مدحت حاجه تانية خالص. انا متاكده ان هيبقى لك مكتب لوحدك. مدحت انا عايزاك تعمل لي ديكور يحسسني كل لحظه ان انا لسه صغيره. علشان كده عايزاك تيجي معايا علشان تتفرج على البيت وتشوف ايه اللي في دماغي. ايوه محاسن ابو الصدى. ايوه فايزه انور. ايوه زكيه ابو الركب. حاضر يا جميل. كل اللي سمع اسمه يخرج للزياره. من فضلك، هو الاسبوع ده مفيش حد جالي؟ مادام ما سمعتيش اسمك يبقى محدش عبرك. معلش يا حبيبتي، يمكن شغل عطله ولا حاجة. انا خايفه لا يكون تعبان. قوليلي، انت ما قلتليش انك حامل؟ خفت احسن يقلق عليا وينشغل وما يعرفش يخلص شغله كويس. طبعا حضرتك فنجان قهوه. مش عاوز قهوه. هي طبعا اعمل حاجه تانية في النجار. لا كان تعبان شويه في قلبي. حنان ابراهيم السويسي. نعم. تعالي ورايا. الحمد لله يا حبيبتي ان ازمتك اتفكت. لازم حبيب القلب رق وجاي يشوفك. يا ولية يا ولية، اكن بقى بقول لك اتلمي. ما تتلمي اتلمي يا حسن عليه النعمة من قتلت الرجالة. ايوه مش احسن من الله. صباح الخير. صباح الخير. خير. اتفضلي من هنا عشان تستلم الورقه دي. ليه هو مدحت جرى له حاجه؟ لا للاسف جوزك بعت لك ورقه الطلاق. طلاق؟ اقريها عشان تتاكدي. يا حبيبتي يا ضنايا، اللي زي ده ما يستاهلش دمعة واحدة من عينيك الحلوة دي. يا ما قلتلك يا حنان وما سمعتيش كلامي. ده صنف ملعون. يا ناري لو اشوفه. تلاقيه يا حبيبتي برم على واحدة تانية. الحمد لله انا خدت طاري بايدي واترميت في المدعوق ده، لكن مهما كان الواحدة ما بتقدرش تستغنى عنهم. والنبي انتوا اللي جايبين وجع القلب لنفسكم. لو تسمعوا كلامي. جرى يا ولية، ما تتلم بقى. عليا النعمة من نعمة ربي، اللي يدور عليكي يلاقيك راجل ولابس باروكة. انت مش هتهمدي الا لما ما انت من بتاع بقى البرشام اللي يصحنوا ويشموا. والله ما هعمل، والله ما هسيب. انا مقتنعه بمدحت وعايزاك تريحني وتريح نفسك وتوافق بقى. حاضر يا سيدي، انا هريح نفسي، بس يعني ترجعي تاني البيت ده موتني من الجوع يا عمي، ده بيضربني يا عمي، مش هترجعي البيت ده تاني، خصوصا وانك هترجعي وانت
خرجت من البيت واتجوزت الواد الصايع ده مش هترجعي هنا تاني. فاهمه؟ مش هرجع حتى لو مت من الجوع. من فضلك يا حضرة الظابط ما تصدقوش، ده جوزي وبيحبني وعايز يتحمل المسؤولية لوحده. بعدين معاك يا حنان. قولي ورايا يا ست سمناس. زوجتك نفسي على سنة الله ورسوله. مش عايزة أعيش. زوجتك نفسي على سنة الله ورسوله. مش عايزة أعيش. مش عايزة أعيش. وعلى مذهب الإمام أبي حنيفة. قبلت زواجك على سنة الله ورسوله. صباح الخير. أهلا يا حنان. خير؟ عايزة حضرتك تبعت جواب لوالد الطفل عشان يجي يستلمه. أوام زهقت منه؟ تأكد إنه مش هلاقي حنان زي حنانك أبدا. أنا عايزاه يتربى بعيد عن جو السجن. تأكد إنه على عيني إنه يبعد عن حضني، بس عشان صحته ومستقبله لازم يبعد عن هنا. خلاص ما دام عاوزة كده. أنا مش عايزاه يا حبيبي، بس أعمل إيه؟ أنا هبعت لأبوه يجيني وهنفهم وياه. ازاي تفكر انك تستلم الولد؟ ده ابني يا صافي. مش عرفك انه ابنك؟ ليه ما قالتلكش انها كانت حامل؟ قصدك إيه؟ قصدي يعني يمكن تكون غلطت وعايزة تلبسك الولد. غلطت؟ غلطت إزاي وهي في السجن؟ معرفش بقى. بعدين مش معقول اكون بتجوز علشان اعيش وانسى فترة من حياتي تجيب لي عيل عشان اربيه. أيوه بس أنا هتصرف إزاي دلوقتي؟ تنسى كل حاجة، وبعدين هي امه ممكن تراها احسن مني ومنك. انا مش عايزاك تفكر في الموضوع ده. احنا مش اتفقنا ننسى كل حاجة ونبدأ انا وانت حياتنا من جديد؟ عنده إيه؟ الولد تعبان قوي، عنده نزله معويه حاده. البيت في حياتك. كفايه يا حبيبي، ما بقاش بك دموع، ده قضى وعمره كده. مش يمكن لو كان جه اخد من الرطوبه والضلمه اللي احنا عايشين فيها كان عايش، كان يمكن يعيش. كفايه يا حنان، كفايه يا حبيبتي، عمر البكا ما هيرجع اللي راح. الله يجازي اللي كان السبب. كده يا مدحت كده، لكن لا، ورحمة ابني اللي انت ما شفتوش
ادفعك التمن غالي، غالي قوي. انا خارجه افراج بكره ومش هان عليا اسيبك. هانت وبكره اطلع واطفي النار اللي في قلبي. هو انا هنا زي امك يا حبيبتي؟ يا حبيبتي انا اديتك العنوان تفوتي عليا عشان اطمن عليك وعلى اخواتك. اتفضلي يا ستي، ادي غويشة وادي خاتم وادي الدبلة وادي السلسلة والخاتم فيها. خدي سايبة بالمين، ما اشوفش وشك هنا تاني. بالسلامة. خدت اماناتك؟ ايوه. اتفضل. مبروك. صباح الخير يا عم جابر. صباح الخير يا ست هانم. من فضلك عايزه رغيفين وربع جبنه بيضه فوق. فوق فين يا ست هانم؟ فوق في شقتي، شقه 16. مين؟ ست حنان. الف حمد لله على السلامه. اتفضل. مالك يا عم جابر؟ يا ست الشقه باعها سمعت حد، ادي لها يجي سنه وزياده. باعها ازاي؟ دي شقتنا. ما انا عارف، اتفق مع صاحب البيت اداله قرشين وغير له العقد. الدنيا فلوس يا ست هانم. طب واخرتها يا حبيبتي؟ هتموتي نفسك؟ ده انت الف من اتمناكي وست سيده كمان. انا مش هرتاح ولا هيهنالي بال غير لما اعرف طريقه فين. طب وبعد ما تعرفي؟ ساعتها هتشوفي انا هعمل ايه. المناقصة دي مهمة جدا بالنسبة لي، لو اخدتها هقدر اثبت وجودي انا وشركتي في السوق. بعد كده هيبقى سهل جدا اني اخد مشروع المدينة السكنية. انت خلاص ما بقاش في عندك كلام غير مشاريعك وفلوسك والمدينة السكنية؟ نسيت انك راجل متجوز، مراتك محتاجة شوية اهتمام منك. انت عارفة كويس ان اهم حاجة في حياتي هي شغلي. انا ما اتجوزتكش عشان اقعد طول النهار والليل لوحدي، ولا اقعد ارغي في التليفون لغاية ما ازهق او اكلم نفسي زي المجانين. انا قلت لك يا بني ادم عايز اعيش، انا عايز اعيش. انا ست غنية، انما انت خلاص الارقام نحست مخك، ما بتشبعش، كل ما بتوصل للرقم عايز اكتر واكتر واكتر. الارقام هي مقياس النجاح، وانا احب ابقى ناجح. ما عنديش استعداد اقعد جنبك هدور على كلام فارغ اقولهولك. مفيش منك امل.
ورا العربية دي يا اسطى من فضلك. فريرة. اوعى العربية دي تبعد عنك يا اسطى من فضلك. لازم نشطب شغلنا نص الشهر اللي جاي ونسلمهم المباني جاهزه على اول الشهر ان شاء الله. مفهوم؟ ايوه فندم. بس يا فندم كميه الاسمنت اللي عندنا مش هتكفي. انا كلمت وزير الاسكان في الموضوع ده وعدني ان هو هيصرف لنا الكميه اللازمه خلال يومين ان شاء الله. الو؟ ايوه يا فندم موجود. المدام. الو؟ اهلا يا حبيبتي. لا مش هتاخر. مسافه السكه يا دوب. طيب يا حبيبي. مع السلامه. مش عاوزين مني حاجه تانية؟ نقدر نساوي يا فندم. شكرا يا فندم. انا ماشي يا حسني، مش عاوز مني حاجه؟ سلامتك يا فندم. بعت بوكيهات الورد اللي قلت لك عليها؟ طبعا يا فندم، وزمانها وصلت من الصبح. برافو، انت اعظم مدير علاقات عامه. متشكر يا فندم، بس ربنا يخليها دايما عند حسن ظن سيادتك. طب اسمع يا سيدي، اصرف لنفسك 200 جنيه مكافاه. متشكر قوي يا فندم. كنت عاوز سيادتك تشرفني شويه في الصومعه بتاعتي، هتلاقي جو يعجبك قوي. هيحصل، بس معلش اليومين دول انا دماغي مشغوله شويه. ما هو عشان كده عايز اروقها لك. انت عظيم في كل حاجه يا حسن. شكرا يا فندم. لو سمحت يا وزير، الاعلان بينزل في اول صفحه الصبح. حاضر. شكرا. صباح الخير. صباح الخير يا فندم. سامية ابراهيم، صحفية في جريدة الاقتصاد. اهلا يا فندم، اتفضل. انا جاي اخد حديث عن نشاط الشركة. اهلا يا فندم، تحت امر سيادتك. احنا يا فندم النهارده بنعتبر من اكبر شركات المقاولات في مصر، وان شاء الله السنه دي باذن الله هيمتد نشاطنا لجميع الدول العربيه. محمود، ارجع بينا المكتب تاني. طيب اقدر اعرف رأس مال الشركة قد ايه؟ راس مال الشركه مش اقل من 2 مليون جنيه. مدفوعين بالكامل؟ طبعا يا فندم. بس حجم مشاريعكم اكبر من الرقم ده بكتير. طبعا، لكن لازم تعرفي سيادتك ان احنا بناخد قروض من البنك بتوصل ل 90% من حجم العمليات بتاعتنا. امال يا فندم؟ وبتتعاملوا مع بنك ايه؟ احنا يا فندم بنتعامل مع بنك الانفتاح لانه بيثق فينا جدا وفي انجازاتنا. احنا شركه يا فندم سمعتها في السوق زي الجنيه الذهب. في حاجه يا فندم؟ لا ابدا، بس نسيت دفتر الشيكات هذا. تحت امر يا فندم. احنا بنعمل حديث يا فندم مع الانسه لجريده الاقتصاد عن نشاط الشركه. عظيم عظيم. اديها كل المعلومات اللي هي عاوزاها. تحت امرك يا فندم. طبعا. مدحت بيه صاحب الشركه
زي العسل. وراقبتيه المده دي كلها من غير ما ياخد باله؟ يا خرابي، وشفت لي عينيك الجوز دول سكت ازاي، صبرت ازاي، جالك قلبك ازاي؟ ده انا لو منك كنت طبقت في زماره رقبته وسبته يمشي من غير زماره. الموت مش كفايه يا فهيم، الموت ممكن يريحه. انا عايزاه يدوق اللي انا دقته، عايزاه احرق قلبه زي ما حرق قلبي. انا عايزاه يخش السجن وربنا يرزقه بواحد زي زكيه وما يلاقيش اللي يخش عنه. اهلا سعاده البيت. في صندوق في شنطه العربيه، عايزك تاخده مع الاسطى محمود وتطلعه لزكي بيه فوق. من عينيا حاضر. يلا يا محمود. هنستنى كتير يا ست حنان، انا لسه عندي مشوار المرور، هجدد الرخصه. الله، جرايه انت متولي، ما قلت لك هعوضك عن التاخير ده. هم سارقين حاجه منك يا ست حنان؟ مالكش دعوه، بس اطلع ورا العربيه دي. ايوه بس انا لسه ورايا مشوار المرور. جرايه متولي، طب انا هحاول افهمك. لا هطلع. تعرفي يا فهيمه، لو اقدر اخش شركته في غيابه هقدر اعرف حاجات كتيره قوي عنه، بس ازاي ادخل؟ هي دي المشكله. المشكله انك انت عايزه تخش شركته من غير ما يعرف؟ يا ست ما هياش مشكله عويصه ولا حاجه. ازاي يا ست سيب المساله دي عليا انا، بس انا عندي بقى حته فكره انما اتجنن. ايه رايك لو اتعرفت على مراته وصاحبتيها؟ مراته؟ لا، تعرف على مراته ده ايه؟ لا يا حبيبه قلبي، مراته دي سكه. اصل بقى الرجاله اللي من الصنف ده يبقى سره مع مراته، فانت بقى لو اتعرفت على مراته وجرجرتيه في الكلام هتقول لك على كل حاجه عنه. عيب، ده انا فاهمه. حلو قوي لون شعرك وتسريحتك يا مدام. ميرسي. ولبسك واضح ان عندك ذوق في كل حاجه. متشكرة قوي. بس قولي لي، انت لابسة اسود ليه؟ على جوزي. على الباقي في حياتك. حياتك الباقيه. متوفي بقاله كتير؟ بقاله سنتين. سنتين؟ ولسه لابسة اسود عليه؟ ده باين عليك ان مهنيكي قوي. كل واحد بيعمل باصله. تعرفي قبل ما نتجوز ما كانش يفوت ثانيه من غير ما اسمع منه كلمه حلوه، وبعد ما اتجوزنا دايما في البيت قاعد ساكت كاني عايشه لوحدي. ياه، تعرفي يا ميرفت. اهلا، انا اسمي سفيناز. تعرفي يا ميرفت، وانت بتتكلمي كانك بتتكلمي عني انا وجوزي مدحت بالظبط، واللي يزيد عليه ان كل دماغه في شغله، كانه هيلم فلوس العالم كلها دلوقتي. تليفون عشانك كمان. لازم سلامته يعتذر انه يجي ياخدني. عن اذن. هو جوزك هيجي يوصلك؟ مش عارف، هشوف هيقول لي ايه في التليفون. استنى. لا طبعا مش مهم، قلت لك 100 مرة لا. يبقى خلاص تشوفني يوم الخميس في النادي. كأنها صدفة. اوكي، باي باي. هو مين؟ جوزك. لا يا ماما، اصلي وحشتها موت. سيدة محمد علي، مدام خلصت؟ خليني انا بلاش، ها؟ انا باجي هنا كل يوم 3 ان شاء الله. باي. يعني ما قلتليش ايه رايك في شعري؟ مدحت، ايه مالك؟ في حاجة؟ ابدا، دي حاجه مش جديده عليه. اوف. آسف، أصل كنت بفكر في مناقصة وزارة الإسكان. انا وفرت لك كل اللي يخليك تعيش في اعلى مستوى،
تقدر تقول لي عايز ايه اكتر من كده؟ ما ترد. انا بشتغل علشان ما اسمعش منك الكلام ده. بشتغل علشان احقق ذاتي، عشان ما تقوليش انك انت اللي عملتيني. مهما عملت مش هتقدر تنكر الحقيقة دي. واسمع يا مدحت، لو استمريت معايا بالاسلوب ده انت اللي هتندم. النهارده الصبح وانا عند الكوافير في واحدة قعدت تغزل في شعري ولونه. المرة الجاية هيبقى بدلها واحد. ساعتها مش هعرف اعمل ايه. تصبح على خير. هو ده زي ما اتفقنا يا خفيف.
الموضوع. ايه ده؟ احنا لسه ما دخلناش المذكور بيه؟ مش خلاص اتفقنا؟ من ناحية المبدأ بس، لكن التفاصيل محتاجة الكلام. مش هنختلف، خصوصا ان دي اول مرة اتعامل فيها مع الوزارة. طلباتك؟ انك تدفع 150,000 جنيه وتكون المناقصة من نصيبك. لا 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 يا مذكور بيه، ده مبلغ كبير قوي. وكمان المناقصة مكسبها كبير قوي، مباني قديمة كلها خيرات، يعني انقاضها هتغطي تكاليف ازالتها، ويبقى المبلغ تدفعه لك الوزارة مشفي. انا هدفع 100,000 جنيه. شوية يا عم حبيب، ما تنساش ان المبلغ هيتوزع على 5 من اعضاء اللجنة. معلش هعوضها لكم المرة اللي جاية. انت عارف انا نفسي اخدمك. وانت عارف غلاوتك عندي قد ايه، علشان كده بعد العملية هيبقى لك كادو كبير قوي خاص بيك. طب في شرط تملي بنتمسك بيه. تحت امرك. الفلوس تدفع في الاول كاش. بس كده؟ اتفضل يا سيدي. ما بلاش تتعب نفسك وتخرج الفلوس، هات الشنطة كده كلها. غالي يا سيدي والطلب رخيص، الشنطة وصاحب الشنطة كمان. اتفضل. استأذن انا بقى. طيب يلا بينا. اتفضل. الو، مساء الخير يا زكي بيه. اهلا بيك. واصل الفيديو؟ اصلي قلت ان التلفزيون الالوان لازم يلزموا فيديو ولا ايه؟ لو ليك عندي شويه افلام كويسين قوي. ان شاء الله بكره هفوت عليك في المكتب. في البنك. اصل بصراحه ليا طلب صغير عند حضرتك، عاوزك تريح لي الشيك بأبو مليون جنيه بتاع المنصوره. وفوق كده بقى في خبر حلو قوي قوي علشانك. المرسيدس هتوصل بعد اسبوع، وايه؟ زيتي زي ما انت طلبت. ماشي يا زكي بيه، مع السلامه. يا ست بقى، وعرفت لك اخبار مدهشه. انت عارفه بقى اللي ساكن في الفيلا اياها بيشتغل ايه؟ بيشتغل مدير بنك بحاله. وعرفتي اسمه ايه؟ اللي عرفت طبعا البنك يا ست اسمه بنك الفتوح. لا فتوح يا فهيمه، البنك المفتوح. بنك الانفتاح. صح، بنك الانفتاح. انت متاكده؟ ايه اللي متاكده؟ ده انا واخده الاخبار دي من وكاله انباء معتمده. بتقولي وكاله انباء؟ ايوه يا حبيبتي، بواب الفيلا هو اللي قال على الاخبار دي بنفسه. اصل المنيل على عينه وقف في دباديبي، قال ايه؟ عايز يتاهل بيا قبل ما يفوتوا القطر. ما عرفتيش حاجه تانية؟ لا عرفت يا حبيبتي اخبار تجنن برضه. عرفت بقى ان الموقوس مدحت كل يوم والتاني يرش هدايا على مدير البنك وعيلته. ايش بقى تلفزيونات ملونه، وايش موكيت، وايش ورق حائط من اللي بنشوفه في التلفزيون، وايش فيديو 3 سكام ولا 2 باليه. متأسفة قوي. أهلا يا ميرفت، ازيك؟ فاكراني؟ صباح الخير، ازيك يا صافي؟ صباح الخير، ازيك انت؟ اتفضلي اقعدي معايا، ده انا قاعدة من الصبح زهقانة لوحدي. مبروك، ده انت ابتديتي تلوني اهو، لبستي احمر. لا وبيني وبينك وقعت حب كبير قوي. لا، يبقى خلاص بقى هتخشي المصيادة وتتجوزي، ها؟
ما افتكرش. ليه، هو الحب وحش؟ محدش قال وحش، بس اخرته ايه؟ الحب حلاوته انه ما يبقالوش اخر. انا كنت فاكره كده زيك، لكن للاسف طلعت عايشه في وهم. انتي ما تتصوريش انا عملت ايه عشان خاطر مدحت جوزي. ياما وقفت جنبه، كل اللي وصل له ده بمساعدتي انا. هو انتوا اتجوزتوا عن حب؟ ايوه، بس هقولك على سر يمكن تستغربيه له. قبل ما اتجوز مدحت جوزي كان متجوز واحده الظاهر اي كلام، عملت عامله مهببه دخلتها السجن. انا ما كنتش عارفه الحكايه دي في الاول، وكل ما اساله عليها يقول لي عيانه. ولما عرفت الحكايه دي هي اتواجهت بيها وقلت له يا تتجوزني دلوقتي حالا يا اما مش هتشوف وشي تاني. قولي لي يا صافي، هو ما قالكيش هي دخلت السجن ليه؟ لا انا ما سالتوش. طب مش يمكن مظلومه؟ مظلومه ايه بس؟ بقول لك رد زبون. وكان عنده منها اولاد؟ لا، بس في يوم من الايام كانت عايزه تلزق له عيل، انا خليته ما يعترفش بيه. وعرفتي ازاي انه مش ابنه؟ عايزه تقولي ان واحده دخلت السجن يبقى عندها اخلاق. عندك حق. انا لو من جوزك لازم اعمل لك تمثال، ولو ما عملكيش التمثال يبقى ناكر للجميل. يا ريت تقولي له الكلام ده عشان يقطع. اول ما هشوفه هقول. خلاص هو زمانه جاي دلوقتي، اصل النهارده هيسمع خبر هيفرحه قوي. ايه خير؟ دي مناقصه هترسي عليه، اصل مدحت جوزي بيحب الشغل جدا. الحقيقه كان نفسي استنى واسلم عليه بس مش هقدر لان عندي ميعاد مع الجو، ولما بتاخر بيزعل مني قوي. له حق طبعا. لا، باي باي. باي باي. خلينا نشوفك عشان نرغي. ها ان شاء الله. باي باي باي. رجليه ما اتصلش؟ جوه في اوضه المكتب يا فندم. في اوضه المكتب؟ ايوه يا فندم. من امتى؟ من حوالي ساعه. طب روحي. ما تقول حاجة. بذمتك مش مكسوف من نفسك؟ سايبني مقطوعة في النادي مستنياك وحضرتك قاعد لي هنا؟ وكمان مش عايز ترد؟ طبعا مسيرتك داخل على المليون، لكن انا مش ممكن استحمل الحال ده. انا لازم. كفايه بقى، كفايه كفايه، ارجوكي سيبيني في حالي، انا مش رايدك. يا سلام، يا ترى ايه السبب المرة دي؟ ولا عشان خلاص مارست عليك المناقصة الدنيا مستيعاه؟ مناقصه؟ المناقصه طارت. طارت يعني ايه؟ انت مش كنت مالي ايدك منها؟ ودفعت 100,000 جنيه رشوه. 100,000 جنيه، وفجأة بعد ما رست عليا اتسحبت لمكتب النائب العام، وكل اعضاء اللجنه تحولوا للتحقيق. ما هو انت برضه اللي غلطان يا مدحت. 100 مرة قلت لك ما تمشيش شغلك بالطريقة دي، لما بتسلم مرة بتقع في التانية. انا طول عمري بمشي شغلي بالطريقه دي، لو ما عملتش كده هبقى غبي، وشغلي عمره ما هيمشي. ما ديك شفت النتيجة اهي. النتيجه مش طبيعيه. اكيد حد عرف حاجه وبلغ. سعاده البيت، في بوكيه ورد جه لحضرتك. بمناسبه ايه؟ تعيش وتاخد غيرها، معناه ايه ده؟ تلاقيه بعت واحد من اللي كسب منك المناقصة. انا رأيي ولا يهمك، انسى الموضوع خالص، خليهم يحسوا ان انت ولا همك حاجة. ايه رأيك؟ تيجي نسافر نتفسح في اوروبا؟ انت ايه؟ ما بتفكريش غير في نفسك ومزاجك وبس. انت ايه؟ انا خلاص زهقت، مش هتأثر العمر. كان عندك حق لما قلتي لي تعرفي على مراته، اما طلعت حته ست. ايه حقيقي ما جمع الا موفق. ايوه كده، خليها تاخد لك بطارق منه. طاري انا اللي هاخده منه ومنها، وهتشوفي. يخرب عليك يا عادل، انت ما بتتكلمش جد ابدا. هو حد لاقي ضحك اليومين دول؟ ده بكره نستورده بالدولار. على رايك يا اخي. صباح الخير يا صبري. اهلا، ازيك يا ميرفت؟ عادل زميلنا في النادي. ميرفت صاحبتي. ما تقعد يا ميرفت. قومي بينا نتغدى في حته هاديه. والله فكره، بس على شرط ميرفت تيجي معانا. وجوزك ماله جوزي؟ لو شافك.
لو شافنا نقول ان عادل خطيبك. طيب ولو الجو شافني؟ خلاص نقول ان عادل خطيبي انا. معلش يا صافي، مرة تانية لاني جاية اقعد نص ساعة وعندي ميعاد. اخصى عليك. طب يا عادل خلاص مش هقدر اجي معاك لوحدي، انت عارف. طيب زي ما انتوا عاوزين، همشي انا عشان عندي رحله كمان ساعتين. اوكي باي باي. باي باي. اسمع ما تنساش تجيب لي حاجة حلوة. احلى منك مش هلاقي. باي باي. باي باي. باين عليه شاب لطيف قوي. فعلا دمه خفيف اهو، بيخفف عني الهم اللي انا شايفاه اليومين دول. جوزك برضو؟ ايوه يا ستي، واليومين دول عنده مشروع كبير وطول النهار والليل سايبني وقاعد مع مدير البنك لما خلاص طهقت. ما هو كله برضو عشانك يا صافي. عشاني انا؟ لا مش عايزه، طهقت. صباح الخير يا بنتي. من فضلك أوضة المدير. اتفضل. مع السلامة يا فندم. أنا تحت أمرك. الحقيقة أنا كنت جاية بخصوص قرض بنص مليون جنيه، لأني داخلة مشروع هيزيد عن مليون جنيه. مشروع إيه يا فندم؟ إنتاج بيت ودواجن. يا ريت سيادتك تعمل لنا مذكرة تفصيلية بالمشروع وطريقة تمويله والضمان. ضمان؟ أيوه، عقارات مثلا، سندات. حضرتك طبعا عارف. غريبة، مع إن مدحت ابن أختي قال لي غير كده. مدحت مين يا فندم؟ المهندس مدحت عبد الفتاح، ما هو اللي وصاني أجي لسيادتك وقال لي إن حاضر آخد من البنك قرض من غير أي ضمان. مش ممكن، قوانين البنك لا يمكن تسمح بحاجة زي كده. معلش، القوانين خليها على جنب شوية. أنا مدحت مديني فكرة وأنا جاهزة وتحت أمرك. تحت أمري في إيه؟ أنا هدفع زيه وأكتر. يا فندم مفيش كلام زي ده هنا. والمرسيدس الزيتي والشيك أبو مليون جنيه اللي متحول من فرع المنصورة وأصلا ملوش رصيد ومركون بقاله شهرين وأكتر. ما حصلش، ده كده كده؟ يبقى أنا هبلغ النيابة عن مدحت لأنه اداني معلومات غلط ولأنه شوه سمعة راجل شريف زيك. ازاي تقول لخالتك الكلام ده؟ بقى ده جزاء اني خدمتك. عاوز توديني في داهيه؟ خالتي مين؟ انا ماليش خالات. امال الست العجوزه دي تبقى مين؟ وايه اللي عرفها اللي بينا؟ انا ما فتحتش بقي قدام اي حد. مراتي نفسها ما تعرفش. يبقى في حد شم ريحه الموضوع. عشان كده المليون جنيه لازم ترجع يا مدحت، والا هيكون مصيري ومصيرك السجن. الفلوس دي لازم ترجع في بحر 48 ساعه. فاهم يا مدحت؟ قولي لي، انت اتكلمت مع مين عن حكايه القرض اللي اخدته من البنك؟ انطقي! قرض ايه وبنك ايه؟ انا ما عنديش فكره عن شغلك خالص. امال مين الست العجوزه اللي راحت لمدير البنك دي؟ مين؟ انطقي كلامي! انا عارفك، لسانك طويل وما بيسكتش. لا انت زودتها قوي، الظاهر نسيت انا مين. خلاص هيتخرب بيتي. ايه الحكايه يا مدحت؟ انا اصلي اخدت قرض مليون جنيه من البنك بدون ضمانات زي العاده، وبسدد براحتي، وحطيت كل الفلوس في مشروع المدينه السكنيه، ونتيجه اللي حصل ده لازم ارجع المبلغ. خلاص ما ترجع. منين؟ بقولك صرفت كله على مواد البناء ورمي الاساس، يعني علشان ارجعه لازم ابيع حاجات كتير جدا وباي سعر او اشهد افلاسي. عاوز اعرف مين اللي بيعمل فيا كده، مين اللي من مصلحته اللي حطمني. اكيد واحد من اللي انت حاولت قبل كده هو تخرب بيوتهم. تفتكر هيسيبوك؟ طب ازاي؟ بيعرفوا اسراري ازاي؟ انا عباس. حاضر يا فندم. من مين؟ مع اطيب تمنياتي بالخراب والدمار. مين اللي جاب الواد ده؟ المره دي واحد تاني يا فندم. ما سالتش هو مين؟ ما قال محل؟ ما قالش يعني ايه؟ اي حد يجيب اي حاجه تاني لازم تساله منين ومن انهي محل. حاضر يا فندم. روح انت، ما تنرفزش نفسك. تعالى نفتح. ماليش نفس. يا رجلي،
النهار نلف في الشوارع نحب بعض. معقولة؟ ده حب تلامذة ولا ايه؟ هنعمل ايه؟ هو عايش مع اهله وانا عايشه مع خالتي زي ما انت عارفه. طب اللي يحل لك المشكلة دي ازاي؟ اتفضلي. ايه ده؟ ده مفتاح الشقة بتاعتي، كنت بأجرها زمان مفروش، لكن دلوقتي بتنفع. انت رقيقه قوي يا صافي، انا مش عارفه اشكرك ازاي، بس انا خايفه لا تكوني محتاجاه. لا اطمني، قدامك كل أيام الأسبوع ما عدا السبت والحد بالنهار. حاضر. قلت لك عايزه اطلق يعني عايزه اطلق. وانا مش هطلق. يعني مش طايقاك يا اخي، هتعيش معايا بالعافيه، بكرهك يا بني ادم، بكرهك. مش مهم. امال ايه عندك المهم؟ المهم انك تفضلي مراتي. انا راجل اعمال، وطلاقنا ممكن يأثر على سمعتي ومشاريعي في السوق. الا اذا إلا يا بيه. دفعتي لي 100,000 جنيه. ايه؟ مش هدفع لك مليم واحد. خلاص بلاش، انا شخصيا مش متضايق. استني بقى لغاية ما ازهق واطلقك بدون مقابل، او انت تزهقي وتدفعي لي 100,000 جنيه. مش فاهم ايه اللي خلى شركتكم تغير موقفها بالشكل ده. احنا مش اتفقنا ان احنا نأجل سداد الكمبيالات دي؟ والله انا ماليش دخل الموضوع ده. عندك رئيس مجلس الاداره، حضرتك تقدر تتفاهم معاه. انا ما عليا غير اني اعمل سيادتك وبعدين اتخذ قرارات الحجز. طيب مش ممكن يعني تدوني فرصة اسبوع واحد؟ احاول اتفاهم مع رئيس مجلس الاداره. البركة فيك انت برضه يا استاذ احمد، وانا مش هنسالك الجميل ده ابدا. اسبوع بس ادبر نفسي. ربنا يسعدك. ساعتها هيكون لك عندي كادو كبير قوي قوي. واو. مع السلامة. شرفت يا استاذ احمد. الو. اهلا اسماعيل بيه. اهلا اسماعيل بيه، بس احنا متفقناش كده. في شرط جزائي ايوه في العقد، لكن حضرتك عارف الظروف. يا اسماعيل بيه، تصرف زي ده هيأثر كتير على موقف الشركة المالي. بس ده انهيار بالنسبة لي يا اسماعيل بيه. اللي تشوفه يا اسماعيل بيه. مع السلامة. أجيب لك فلوس منين؟ أنت ناسي اللي أخدته ونكرته؟ أنا مستعد المرة دي أكتب لك كمبيالات، شيكات، ووصولات أمانة. الديانة يحجزوا على الشركة يا صافي. الشركة دي أنا ماليش دعوة بيها. أنت ناسي إن أنت عملتها بمجهودك؟ زي ما كانت بتاعتك وهي مليانة فلوس، اشربها بقى وهي فلسانة. من النهاردة هتبقى كل حاجة بشرطك. هكتب لك نص الشركة، مستعد كمان أخليكي مديرة عام الشركة. عن إذنك، أنا مش فاضية. رايحة فين؟ عندي ميعاد مع واحدة صاحبتي. هي حكاية خروجك كتير اليومين دول. بحاول أخرج من الجو الكئيب اللي أنت معايشني فيه. عن إذنك. التالتة تابتة يا مدحت بيه. عباس! عباس!
ورد، ما تسيبوش يمشي الا ما اشوفه بنفسي. انا لقيت البوكيه بره قدام باب الفيلا سعاده البيت. روح. مين؟ لازم اعرف مين. ايه ده؟ استقالتي. ليه؟ اصل بصراحه الظروف اللي بتمر بيها الشركه اليومين دول تخلي الواحد يقلق على مستقبله. هتروح فين؟ امبارح جالي عقد كويس من شركه تانيه. وما تاخذنيش، الواحد عنده مسؤوليات وبيخاف. يعني تسيبني وانا في الظروف دي؟ المركب لما بتيجي تغرق كل واحد بيقول يلا نفسي. هي الحياه كده، وانا ما اقدرش اشتغل في شركه غرقانه. مع السلامه. مع السلامه. اتفضل يا فندم. ايه ده؟ عاوز تقدم استقالتك انت كمان؟ لا يا فندم، ده واحد دهون دلوقتي جالي، ده مهم جدا عشان حضرتك. طب روح انت. الو عباس، فين مدام؟ خرجت؟ انت اوكي حبيبي، اعمل لك تليفون. باي. باي باي. بس يقولوا لك حصلين.
كان ممكن اقتلك انت وهو، لكن فكرت بحل. لقيت اننا هنخسر احنا الاتنين، انت حياتك وانا مستقبلي. الانسان اللي يفكر بعواطفه ويندفع في موقف زي ده يبقى انسان ضعيف، مش عارف اصول اللعبة كويس، لان الحياة لعبة. انت غلطتي بس انا كمان غلط، اتسهلت معاكي، اديتك حرية انت استعملتيها غلط. عايز تقول ايه؟ اوصل. ما تقاطعنيش. مش معنى اني هادي ومتماسك قدامك اني ما جوايش بركان بيغلي. انا جوايا وحش عاوز يدمر كل شيء. خسرت كل حاجة، كبريائي، كرامتي، لكن انا اتعلمت ان اي خسارة اخسرها لازم احولها لمكسب، ولو حد ادنى من المكسب. انت دلوقتي ما تقدرش تعمل لي اي حاجة، فات الوقت ده خلاص. بس لازم تفهم حاجة مهمة، اني بكرهك وانت اللي كرهتني فيك. اهمالك ليا، جريك ورا الفلوس، عدم احساسك بمشاعري، وانا ياما حذرتك قلت لك طريقتك دي معايا هي اللي هتوصلني لكده. ودلوقتي انت عايز ايه بقى؟ ما تطلعني تحافظ على كرامتك. ابقى غلطان لو عملت كده، لانك هتتجوزي عشيقك زي ما اتجوزتيني قبل كده. بس انا اقوى من اني اموت زي جوزك الاولاني، واذكى من اني اديك الفرصة دي. احنا هننسى اللي فات، الزمن هينسهولنا، لان اهم حاجة عندي دلوقتي موقفي اللي انا فيه. شركتي مديونة، موقفي المادي منهار، يعني هيشهر افلاسي في خلال اسبوع. وانا دلوقتي محتاج 250,000 جنيه علشان اعدي الظروف دي واقف على رجليا من تاني. اظن ان اقل حاجة تعمليها وانت في موقفك ده انك تدفعي المبلغ ده، ونحاول نبتدي من جديد. انا عمري في حياتي ما شفت انسان زيك. انا بستخسر كل لحظة قضيتها معاك، بكره كل حتة في جسمي لمستها في يوم من الايام. حضرتك عايز ايه؟ تستغل الموقف ده وتكسب مني؟ لكن بعينك انا اللي هسيبك ومش هدفع لك ولا مليم. انا اللي هطلع واقول للناس كلها انك ظبطتني مع شيء وسكت. هفضحك، مش هتمني فضحتي انا المهم عندي دلوقتي ان انا اشهر بيك لاني بحتكرك. سامع؟ انا بحتكرك. خرجت امتى؟ مش فاكرة، ما كنتش بعد الأيام اللي فاتت. طب ليه ما حاولتش تتصلي بيا؟ ده انا كنت محتاج لك قوي يا حنان. تصوريش انا ندمان قد ايه على اللي عملته في حقك. حاسس ان ربنا بينتقم مني على اللي عملته فيك. انا كنت طول عمري محتاج لك يا حنان، بس دلوقتي انا محتاج لك اكتر واكتر. يا ريت تنسي اللي فات وتستنيني لحد ما اخرج. انسى اللي فات؟ ياه، ده انت ما قدرتش تستناني سنتين
عايزني استناك 15 سنة؟ انا جيت هنا علشان اشوفك في مكانك الطبيعي، في المكان اللي يستاهل انسان زيك. طبعا عرفت دلوقتي مين اللي جابك هنا ومين اللي كان بيبعت لك الورد.